السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ كنتمنى هاد la vidéo يلقاكم كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنوجد معكم المدفونه، الشعرية المدفونه بالسفه ولا السفه المدفونه بالدجاج. المهم البنات، غتسمعوا الدجاج غتقولوا واقيلا شي دجاجه كبيرة ولا شي فروج. هذا غندير غير واحد جوج طريفات. المهم الكمية كتبقى على حسب الاسرة. كنحط واحد الطنجره فوق نار مهيله وكنخوي الزيت، ثمن جوج مغارف ديال الزيت وجوج طريفات ديال الدجاج. الدجاج كيبقى على حسب داكشي اللي موجود عندكم والكميه اللي غديروا ديال الشعرية. كندير شوية الملحة وكان نعاود نحك عليهم واحد جوج دريصات ديال الثومه، كنشحرها مزيان، كنبدا نحرك بهذا الشكل هكا حتى كتشحر ليا، حتى كيتشربوا الثومه دوك الطريفات ديال الدجاج. من بعد ما تشحروا كنضيف عليهم 3 ديال البصلات بويض مشلضين، كنحركهم مزيان. هانتوما البنات كما كتشوفوا. من بعد كنضيف العطريه، عندي هنا سكينجبير والخرقوم والابزار وجوج عواد ديال القرفه. كنحرك شوية حتى كتقلى البصله، عاد كنزيدو الماء. المهم هذه هي طريقتي انا اللي كندير ديما باش كنوجد المدفونه بالدجاج. كنحرك مزيان وكنضيف عليها الماء. غتقولوا علاش تضيفي الماء؟ البصله كتطلق الماء، ولكن البصله البيضاء البنات راه ما كتطلقش الماء. البصله الحمراء انا متفقه معاكم، ولكن البصله البيضاء ما كتطلقش الماء. كنضيفوا الماء وكنغطيو على الدجاج ونخليوه يطيب غير على نار مهيله. كنديروا لا معدنوس لا والو باش ما تجيش المرقه خضراء. كنغطيو عليها ونخليوها واحد شوية ونعاودو نحلو عليها من بعد ما نعرفوا الدجاج طاب. هانتوما كتشوفوا راه المرقه نقصات والدجاج طاب. دابا غادي نبدا نفرق اللحم على العظم. هانتوما راه طايب، غير كتهزي العظم تطيح منه ديك الهبره ديالو. كنحاول نقيو العظيمات، ما نخليو حتى شي عظمه لداخل باش فاش تدفنوه في وسط الشعرية ماشي تسرطوا شي عظمه يضركم في المعدة. المهم راكم عارفين. كنحيدو العواد ديال القرفه. المهم البنات انا كنهضر عادي، راه ما كنعرفش نزوق في الهضرة الصراحة. هانتوما كنحرك وكنخليه يتقلى مزيان حتى كيشرب ديك المرقه. من بعد كنجيب هنا عندي كيلو ديال الشعرية ديال التفوار وكنلبسها بالزيت العادية، كتنقيوها الا كان فيها شي حاجة، وكنلبسها بالزيت مزيان. هذه هي طريقتي البنات وديما كنديرها، زعما ما كنبدل حتى حاجة. هذه هي الطريقة اللي كندير دائما باش كنبغي نفور الشعرية. كنلبسها بالزيت وانا راده البرمة الماء فيها كيطبخ. غنخليها تشرب غير شي شوية ونضيفها تفور. كنخليها تفور حتى كنشوف دوك الحبات ديال الشعرية طلعوا تشعروا، عاد كنعاود نحيدها. هانتوما البنات هنا حيدتها، هانتوما كتشوفوا شي حبات راه بويض، يعني راه دخلهم التفوار مزيان. هنا كنضيف الماء بارد، ما كنديرش الماء طايب، كنرشها مزيان بالماء، كنغطيها مزيان بالماء بارد. كنزيد الملحة، ضروري الملحة باش كتصحوا الذوق، حيت الحلو والمالح ضروري كيكونوا متساويين. كنبدا نحرك مزيان ورا القصعه راه عامرة بالماء. هانتوما انا غنميلها غيبان لكم الماء. هانتوما البنات راه داك الماء كله غتشربوا ديك الشعرية، وما تخافوش غير تكون شعرية نوعية زوينة. انا كناخد داري، من بعد ما كتشرب داك الماء كنزيد الزيت. قد ما شفتوا يديكم ناشفين من الزيت فاش كتحركوا الشعرية زيدوا الزيت. كنبدا نبسبس فيها مزيان، راه ما تخافوش منها، واخا كتشوفوها هكا راه ما تخافوش منها، راه فاش كتفور كداكشي كله تيمشي. دابا غنردها تفور التفويره الثانية. غنزيد شي شوية ديال الماء وغنردها تفور التفويره الثانية، يعني باش تختصروا المدة ديال التفوير، عوض ما ديروا 4 ولا 5 كديروا غير 3. يعني خصكم تقادوا، خصكم ديروا الكمية ديال الماء تكون وفيرة. هانتوما راه كنهزها وباقي الماء تحت منها، راه شاربه مزيان. اي زعموا ما تخافوا لا تعجن لكم لا والو، خصها تكون نوعية مزيانه. الا كانت النوعية الخايبة راه تعجن. رديتها في البرمة. هانتوما دابا راه غتبدا تفور التفويره الثانية، والدجاج راه كيتقلى. من بعد ما يشرب المرقه راه غادي نوريكم القوام ديالو كيفاش داير، ونوريكم كيفاش داير الختوريه. من بعد ما تفورت التفويره الثانية كنعاود نرد، كنعاود نحطها في القصعه وكنضيف ليها الماء باش تطلق. هانتوما البنات راه تفورات، راه بدات كتحل غير بوحدها، ما تخافوش. واخا كتحطوها مكوره راه كتحل، باش كديروا لها الماء راه كتحل. هانتوما البنات كنعتذر على شحال هادي ما حطيتش في القناة ديالي، كنت كنحط غير فيديوهات قصار المدة ديالهم 60 ثانية، يعني دقيقة. بصراحة دوك الفيديوهات القصار كيطلعوا لي فيهم المشاهدات، ولكن هاد الفيديوهات هادو كان صراحة ملي شفت المشاهدات ما كيطلعوليش في الفيديوهات الطوال، وليت عكزت عليهم الصراحة. قلت واقيلا فيديوهات ديالي ما خايبين ولا ما كاينش اللي تسوق لهم. بصراحة ما كاينش كيشوفهم، كيدوز كنحط الفيديو في نهار كيدير 30 مشاهده، 45. صافي وفشلت، ما بقيتش كنبغي نحط. راه عندي فيديوهات كثيرة في التليفون. ايوا اليوم قلت خليني نعاود نحط الفيديوهات اللي سبق لي وصورت، على الله وعسى كما ينالوا الاعجاب ديال المشاهدين والمتتبعين. من بعد ما فورتها التفويره الثانية نتوما كنخليها على الاقل واحد ربع ساعة، كنغفال عليها ربع ساعة ديال التفوار باش كتفور مزيان وكتشرب حتى داك الماء. هذه التفويره الثانية. هانتوما غادي نضيف لها واحد طريف ديال الزبدة سنترال والزبده الحيوانية، وغادي نحركها. دابا ما غاديش نعاود لها التفوار، صافي هذه هي التفويره الاخرى، يعني التفويره الاولى والثانية والثالثة، صافي الاولى والثانية والثالثة. هنا البنات راني كنت كنصور الحطه من الاول ساعة ما تصوراتليش، تمسح لي الفيديو، ما عرفتش كيفاش طرا ليا، ضربت الفقد في التليفون لقيت ما صوراتليش المراحل الاولى، ولكن غنقولها لكم بفمي. راني حطيت الشعرية الطبقة الاولى، وحطيت الدجاج، وعاد حطيت الطبقة الثانية، وزينتو كاوكاو محمر ومهرمش والقرفه والسكر glacé. المهم درت الاختلاف، اللي بغى شي حاجة كيديرها. والطبسيل اللي فيه الدجاج درت فيه التمر. كنتمنى هاد الوصفة تنال اعجابكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.